باهي، اليوم تعداو 5 أيام بعد ما صورت الفيديو الآخر، وقت اللي كنت بالكرش وكل شيء. في ظرف 5 أيام الكرش تنجم تقول نقصت 4 كيلو ظهر، لا لا، 3 كيلو. نقصت 3 كيلو في ظرف 5 أيام. نتصور فيهم ما هبط، خاطر الماء تحت الجلد كي تاكل حاجة مالحة يهبط زيادة. تويكا باش نوريكم الفرق في ظرف 5 أيام، شنو هي ال résultat اللي عملتها. juste عملت cardio وشديت ال régime dieting، نقصت شوية في الكربوهيدرات وقعدت نترينا بالصحيح. حاجة تفرح ياسر باش انا نواصل، معناها ما استعملت حتى شيء، لا حتى burn fat ولا كان ماكلة وماء وكهو. تفرج. نقصت لهنا، تفرج، حتى ساقيا رجعت، ظهري رجع. تصوروا هذا في ظرف 5 أيام، تصوروا كان نشد معناها الريجيم شهر من غير ما نعمل cheat meal، ولا تصور انت كان تبدا تاكل بالصحيح، مش كفتاجي ومقلوب ودرا شنو، تاكل صحيح معناها سلايط، شوية لحم، بروتين، حاجات كيما هكا معناها. تويكا حضرت لهنا دروع بالفاكهة، حطيت عليه عسل من الفوق، وخرطر زاد حضرت له دروع ما حطيت فيه زوز توابع شوكولاتة، شو كيف طلع لونه من الفوق، طيارة على الاخر. هو بيدو يحب زاد الدروع. ونزيدو معاهم زوز عظايمات مروبين. اليوم عندي نهار تاع cheat meal، نعمل ناكل شو نحب. هذا بالرسم يقوى قهوة نحبها، قهوة عالمية، حتى تدور العالم كامل ما تلقاش بنا كيف القهوة ذي. قوم ماي نمشيو نعوم، واي خرطر خرطر خرطر. Поехали плавать в бассейн. Ну, Что там не такое? такой прям супер бассейн, что плавать, можно есть чуть-чуть. خرطر. Можешь, пап, можешь реально? باهي، تويكا في 23 فيفري، لهنا كان عيد الراجل. مرتي هدت لنا certificat ولا شنيا كيما يقولوها، هدية حسيلة، نمشيو في سبا نعملو غاديكا يمزدونا نعومو، فما كيما piscine و جاكوزي وحمامات وساونا. راني هزيت معاه تويكا خرطر. مهبول. وانا ماشي قال لكم مهبول خرطر. باهي، تويكا مانيش باش نهزو كرهبتي، باش نهزو كرهبة مرتي، خليها كرهبتي ترتاح. شو محليها ذي، ديما الجولف هذوما القدم يبقاو من احسن les Golf، ومهبطها يظهر لي Golf GTI هذوما القدم. هذايا السطل متاعنا. لا لا لا، شمس شمس والدنيا تقول ربيع، واثنين تحت الصفر تويك. المهم الطقس ماهوش خايب ياسر، معناها تعدي روحها الحكاية. تويكا حبيت ندخلوا لل magasin ناخذوا حاجة نشربوها، فما ناخذوا حاجة نشربوها خاطر ما نعرفش فما يبيعوا شرب، باز يبيعوا شرب ما غالي عليه، خسارة الفلوس. نشري من magasin حاجة معناها، معقولة خير من اللي نخسر فلوس هكاك حرام. واليوم زاد باش نمشي لعيد ميلاد نتاع صاحبي، معناها فيها خسارة فلوس وكل شيء. توتوت. Чё, только не подумай, что мы украдем. Что ты будешь украсть? Не всегда надо вещи. Да пофиг. خرطر بلاش lentilles ما يراش حتى شيء. نجمو ناخدو jus معانا لهنا، نشرو jus حاجة. نعم هذا كبير في زوز لترات، شنو نعملو بيه؟ حاجتنا بدبوزة. هو يحبك المذاق اللي غير عادي، يمشي لك ال menthe ولا حكايات. За 60, за 69 пепси. за 100, такая за 69. Что, может быть, что-то холодное? نشريو حاجة باردة خير معناها. 49. باهي تويكا دخلنا كي دخلنا تويكا ال magasin لهنا نلقاو الكاسيرة ولا شو اسمه على الكاسة تخدم حاسيلة. قلت لها باش في خاطر السوم اللي يبيعوا فيها ذي فيه solde، معناها دبوزة ال jus تاخذها بشطر الحق، وعندهم كارتة اللي تعمل ال solde هذاك تنقص لك تعمل لك تخفيض. قلت لها كارتة، معناها لازم الكارتة لل solde. عملت لي وجه هكا. قلت لها لازم ولا مش لازم؟ ما نعرفش. ما هكايا ساعات في الصباح تقوم تبدا عامل جو، خاصة في لهنا في بلاد الروس تلقاها عندها مشكلة مع راجلها ولا مع حد، يحبوا يعطيو ال stress نتاعهم للعباد الاخرين اللي موجودين في حولهم. هذه اكبر صنعة خايبة عند الروس تلقاها. ايش باش نعمل؟ نحسب روحي ما ريتهاش وما في بالي بشيء وكا هو هذاك احسن حل. باهي تويكا خلطنا للبلاصة ذي لهنا. خرطر ويلكم. Надеемся, что мы ان شاء الله ما تعرضناش واحدة اخرى كيما المرة هذيك. Еще. Аквазона. Да. Как аквапарк. تويكا باش ندخلوا للبلاصة ذي اللي باش نعوموا فيها. هذا ال vestiaire لهنا. У тебя единственный. عطونا مناشف. هذا المفتاح. باهي تويكا جات المرأة اللي عملت لنا excursion صغيرة في السبا ايش فيه وش ما فيهش. تويكا انا باش نبدا نوريكم بلاصة فارغة تحفونا على الاخر، نوريكم كل شيء ايش فما وش ما فما. باهي لهنا هذايا عندنا لهنا انت تاقف هكايا، شفتهم العود هذوكم يخرج منهم ماء قوي على الاخر ويبدا يعمل لك في ماساج. هذايا حمام عرقية كيما اللي عندنا عاد، هذايا تواليت حمام عرقية لهنا. نكملوا القدام فرش خرطر هبل غاديك في كل واحدة اللي تعمل ماساج. باهي نجيو لهذايا نتاع النساء ال vestiaire. نجيو لهنا هذيا طيارة على الاخر، هذيا دوش بالغناء وفي كيما الشلال حاسيل ومش normal، تقول عليك تحت شلال، غناء وضوء ودنيا. فيه ثلاثة، فما ثلاثة وحدات هاهما لهنا. باهي نتعداو للي بعض. هذيا ساونا هذيا قال لك فيها 50 درجة وتنحي من المفاصل، فيها كيما ريحة نعناع ولا شنو، تنحي البرد من المفاصل. باهي هذيا الروسية، الساونا الروسية فيها 105 110 درجة، لهنا ما تنجمش تقعد أكثر من 15 دقائق. باهي بعد ما تخرج من هنا تمشي direct ريتهم الوسط هذوما لهنا فهم كيما الماء البارد، تجبد هكا الواحد هذا ويهبط الماء. هاو تو باش نعمل انا وخرطر هذا، باش نعملوا تحدي شكون يجربها الوحدة هذي. اللي بعده لهنا piscine، معناها تهبط من هنا تمشي direct. فما حلونا لهنا ماساج خاطر ما فما حد، فهمت؟ بشوي بشوي قالوا هذا ماساج قوي على الاخر، لازمك تشد في الحديده باش ما تطيرش خاطر الماء قوي على الاخر. لهنا فنلنديه، الساونا الفنلنديه، الساونا الروسيه لهنا. وتخرج بعد من الساونا لهنا ذي ماء بارد كيما الثلج، مسيته بيدي ما نجمتش حتى نمسو بيدي. هذا زاد باش نعمل معاه تحدي باش خرطر هذا المقربع ينقص في الماء البارد لهنا. هذا جاكوزي او باش يخدموه لنا تويكا. لهنا كراسي تواول، هذايا piscine نتاع صغار خاطر تويكا ما فماش صغار وبحكم الواحد فارغ. الوحدة ذيك اللي تهبط الماء كيما الشلال مسكرة. ولهنا ريتوها البيت هذيك فيها الفتيات هذوكم مصنوعين من الأحجار السخان وفيهم بيت كيما الملح، عبارة أنت قاعد في البحر، فهمت؟ حمام تركي كيما الحمام التركي هكا هو. نقعدوا 20 دقيقة لهنا ونمشي، نحب نجرب على خاطركم، باش نجرب اليوم التحدي نتاع الماء البارد. الماء البارد هذاك في السطل تقريبا ما بين درجتين، عبارة خرجت ماء بارد من الفريجدير على الاخر وصبيته على روحي. تيستوش شدة منكم. 3 2 1. Мотор, давай. Нет, не попал, не попал. Давай вот это еще. يكذب يكذب، ما جاش عليه الماء. Да. Нет, ты впереди, впереди. Да, давай. باهي تويك خرطر خرطر قاعد في الساونا غاديك. انا قلت له اخرج انت الاولاني من الساونا ونقز في الماء اللي بالثلج البارد، وتو انا نقز بعدك، كان نكذب عليه مانيش باش نقز. خرطر يلا. Давай, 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 быстро. Прыгай, прыгай сразу. А? No! God, please, no! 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 Ага, хорошо. Давай, давай, давай. Прыгай. Нельзя прыгать. Давай, давай. Быстро. Все, хорошо, окей. باهي بالطبيعة تويك كيفاش باش يتعدى week-end بلاش ماكلة تونسية؟ لهنا العباد الكل تحب الماكلة التونسية. طيبت لهم لوبيا بالدجاج، فخذات نتاع الدجاج. العيلة وصحابي والناس كل week-end نطيب لهم كسكسي، حاجة كي يحبوها. ايه تويكا نهبط باش ندهنك الوحدات القدامين اللي على الكرهبة متاعي متاع نيجا. ندخل تويكا فما magasin يبيعوا الدهينة واحد، نعطيهم numéro متاع الدهينة متاع الكرهبة مكتوب، نلقاه مكتوب على الباب، يحضروا لي déjà des ballons معناها حاضرينك الفشفشات. تا ندخل تويكا نشوف ونقول لكم. باهي تويك خليتهم يشيحوا كل شيء، جت باهي normal الدهينة ماهيش خايبة، طلعت نعرف ندهن حسيت. هاي كيفاش جت نار. باهي سي تويك هاوكا ركبتها وكل شيء، شو محلاها كلها في ال noir، كي الكرهبة من قدام تبدا كلها noir بلا شكل les bandes gris، تبدا تعطي منظر تحفون على الاخر. باش نركبها تشوفوا الكرهبة كيف تعطي منظر تحفون على الاخر. هي قبل كانت هكا من قدام. هي تويك ال résultat final نتاعها agressive اكثر ظاهر. Ну то, что мне Дмитрий дала, возьми пакет. Я не дотяну. Chorando se foi quem um dia só me fez chorar. Чем война? А, На берегу. Мое кино — это мое кино. Нет. Виктор Мирешко. Да, правильно. Под Новый год. Под Новый год все убрали. Я художник, я только вижу. Лучше подарок на Новый год. Извините, я певец, у меня Это длинные кому? волосы. Для маляра? Че, какие волосы? А мы сейчас ему отправим. Здравствуйте, у меня длинные волосы, я певец. А у меня? Это Александр. Да, Юля тоже. Александр, привет. Александр приболел. Мы немножко постебем его, Миш. У меня нет слов. Лен, ты скажешь что-нибудь? Про Сашу. Александр. Все, это коза называется. Так. Сашок, привет. Вот это сильно было. Если что, звони. Да, домофон желательно. Будешь на районе, звони. 01. Вот вы где спрятались. Ну, суки, идите, хватит орать уже. Днем рождения! Happy birthday to you! Давай, желание загадай. Дуй сильнее. Фигурой. Она не балахон, Ты который заметил, скрывает ты всю заметил, фигуру. насколько быстро этот тренд меняется? Он же меняется. كعبة البيتزا ذي تسوى 150 فرنك بفلوس تونس. هذا مخليها انا كيما réserve في الفريجدير، كيما نجوع في الليل على الاخر بعد سهريات ولا حاجة، كي تبدا عندي cheat meal ناخذ منها. تصور كعبة بيتزا تسوى 150 فرنك، عندهم باش يقولوا لك جهزها بلاش. Oh Lord, Jetson made another one. Huh.